شوفوا طبعا هاي دفعة، والدفعة اللي فوق دفعة. تبارك الرحمن. يا جماعة الخير اللي بيتابعنا من الصين قاعد بيتذكر هذاك الطير اللي في الزاوية. السلام عليكم، رجعنا لكم اليوم بفيديو وحلقة جديدة. اليوم يا جماعة الخير رجعنا لكم بفيديو جديد بعد انقطاع شهر ونص. تطورات كتير جميلة راح نشوفها من خلال هذا الفيديو ان شاء الله. راح نحكي لكم من خلال هذا الفيديو ايش اللي صار معانا. فبداية المقطع ما بدي اطول عليكم بالمقدمة، بتمنى دعمكم يا جماعة الخير لهذا المقطع في اللايك والتعليق، واشتركوا وفعلوا زر الجرس اذا اول مرة بتشاهدوا فيديوهاتنا. باذن الله القادم اجمل. لا تبخلوا علينا في الاشتراك واللايك تشجيعا لنا للاستمرار، وبتمنى لكم مشاهدة ممتعة. بداية يا جماعة الخير سبب الانقطاع اني انا كنت مسافر، وسافرت على الكويت. ظليت تقريبا فترة 17 18 يوم. بعد ال 18 يوم رجعت إلى مسقط، ما رجعت على طول إلى صلالة، وكان الهدف إني على طول أرجع إلى صلالة، ولكن اتأخرت عليكم كثير. بس إن شاء الله خلال هذه الفترة راجعين مثل أول وأكثر. حاليا راح نطلع لكم الطيور، نوريكم على ايش اللي صار، وهذا اللي بخاطري من زمان ارويكم عليه. تمام، ايش اللي صار مع الطيور المخاليل. للامانه راح نشوف هلا شيء جديد، راح نشوف تطورات جميله. تمام، باذن الله. طبعا يا جماعه الخير خلال الفتره الماضيه كان الوالد الله يحفظه يا رب ويطول عمره ويخلي لكم اهاليكم كان عم يهتم فيهم ويرعاهم. فأنا للأمانة يعني كل الشكر والاحترام له على هاي الرعاية الطيبة اللي طلعنا منها تبارك الرحمن. كمية كبيرة من الطيور الطيبة، وكمية كبيرة من الطيور النشيطة مثل ما انتم شايفين تبارك الرحمن. شوفوا هدول بعد حاليا خليهم يطلعوا الباقيين لين نطيرهم كلياتهم. طبعا شوفوا الطيور بتسحب بتروح لمكان بعيد ترجع. طبعا يا جماعة الخير أغلب الطيور بتطير. تمام، بس تبارك الرحمن. شوفوا طبعا هاي دفعة، والدفعة اللي فوق دفعة. تبارك الرحمن. طبعا يا جماعة الخير أغلب الطيور انجردت. حاليا ما طاروا كلهم لأني ما طلعتهم كلهم، لكن كلهم يطيروا ويدوروا. مسويد. شوفوا تبارك الرحمن، هذا المسود، هذا القرقاطي. تبارك الرحمن، اللهم صل على سيدنا محمد. الطيور الحمد لله رب العالمين انجردت. هذا الشيء اللي من زمان انا حابب كنت اوريكم عليه. طبعا لسه بعد في طيور ما طلعت، انا مخليهم لين يطلعوا كامل. خلينا نوريكم شو الاشياء اللي موجودة هون. طبعا في عندكم هيك باكستاني او طير هيك غريب، ما بعرف صراحة شو هذا الازرق. تمام، في عندكم هدول الريحانيات تبارك الرحمن، هدول من انتاجنا. وفي بعد اللهم صل على سيدنا محمد هذا الهزاز اللي راح نطلع هلا. شوفوا تبارك الرحمن، طبعا هذا من انتاجه. خليهم هلا يطلعوا ونوريكم عليهم.
طبعا مثل ما انتم شايفين حاليا هاي صارت دفعة كبيرة من المخاليف اللي بنسبة خلينا نقول 75% مجرودات، تمام، وعم بيطيروا. ما بضغط عليهم انا لحالهم، عم بيطيروا وبيروحوا. وراح اوريكم حاليا على فيديو قصير، تمام، بخص هذه الطيور وهي عم تطير. خلونا نشوف غرفة الإنتاج. تبارك الرحمن، بعد عندنا دفعة طيبة من الطيور المميزة. شوف، ندخل ونشوف. في عندنا زواجل، فرخ، فرخين، هناك 3. وبالإضافة لأنه صار شيء جدا مميز خلال الفترة الماضية. يا جماعة الخير اللي بيتابعنا من الصين بتذكر هذاك الطير اللي في الزاوية. هذا الطير طبعا يا جماعة الخير، هذا الطير رجع لنا. هذا الطير الزاجن رجع لنا. اللي بيتابعنا من زمان بيعرفه وبيعرف انه مرض في مرض الصرع، وبعناه بعد ما تعالج، وتقريبا بعد سنة رجع الطير لعندنا على السطح. صراحة أنا لما كلمني عليه الوالد يعني انبسطت كثير إنه في طير رجع لنا كوفاء لصاحبه، وشعور جدا مميز بيعرفوه المربين عن الطيور اللي بترجع. طبعا بعد في عندنا يهوديات، في عندنا مساويد، فرخ مزود، هذا هو. في عندنا بعد فرخ ريحاني صغير. في عندنا هاي الريحانية بعد عندها بيض. تبارك الرحمن، الله يبارك لنا فيهم يا رب. طبعا في عندنا دفعة طيبة من الأفراخ في هذا المكان. طبعا حاليا هاي الدفعة راح تضلها هون، وفي بعد طيور الإنتاج اللي إن شاء الله راح نسوي عليها فيديو خاص اللي هي هناك بإذن الله. تبارك الرحمن، يعني واحد يوم اللي يطلعهم يشمسهم. عنده فراخ، مساويد، هزازات. طبعا يا جماعة الخير أغلب الطيور تجمع وبتطير مع بعضها، لكن اليوم ما طيرناها مع بعضها. راح نسوي فيديو خاص اليوم. حبيت اني اطلع لكم الطيور واوريكم عليها على السطح. ان شاء الله راح نعمل فيديو خاص في طيران الطيور. حتى عندي ريحانيات تبارك الرحمن يطيروا، وعندي مساويد يطيروا. هدول الدفعة اغلبها يعني جاهزة للطيران، فبإذن الله راح نعمل عليهم فيديو خاص، فيديو ممتع ومشوق. اهم شيء دعمكم. هذا الفيديو حبينا نوريكم ايش اللي صار معنا خلال الفترة الماضية. طبعا اشياء كثيرة، ولكن حبينا نختصرها عليكم في مقطع بسيط. اتمنى يا جماعة الخير دعمكم لهذا المقطع لنوصل لأكبر عدد من الأصدقاء. لا تبخلوا علينا في الدعم، في اللايك، في التعليق، في الاشتراك، لنستمر معاكم نحو الأفضل، ونستمر في نشر الفيديوهات الحلوة والمميزة، خصوصي في الفترة الجاية اللي بيكون الله يسلمكم فيها فترة الخريف. فترة الخريف عندنا هون بيكون في رذاذ، في أمطار. ف لهون بنقول كان معاكم أخوكم عبد الحكيم من قناتكم قناة عالم الطيور. حياكم الله.